حقيقة كثيرون يسألوننا لماذا الجزائر تتلقى كل هذه الصفعات، ولماذا الدبلوماسية المغربية تنجح ويعني تحقق إنجازات، ودبلوماسية الجزائر تتراجع وتحقق إخفاقات. ولماذا؟ يعني ما حدث في مجلس الأمن هي صفعة مغربية من داخل مجلس الأمن. الجزائر هي عضو فيه. الجزائر عضو في مجلس الأمن، وهذا هو آخر عام. العام الماضي في أكتوبر عندما تمت المصادقة على ذلك القرار، الجزائر هربت حتى لا صادقت ولا رفضت. هذه المرة ها هي تتكرر الكرة، ونراهم أصبحوا عرة أمام الدول الأخرى. والأكثر من هذا الآن أنه النظام الجزائري، يعني المغرب، استبق قبل هذا القضية، هذا الاشتباك. دار ناصر بوريتة جولة لأمريكا، وخرج بلقاءات، والصحف الأمريكية تكتب على البوليزاريو وإرهاب البوليزاريو وما إلى ذلك من هذه الأمور. ثم بعد ذلك جولة إلى فرنسا في الوقت اللي النظام الجزائري رايح لتونس عند قيس سعيد، ودايرين لي عرس على أن الجزائر فازت بعضوية هذا كان تاع الأمن والسلم الإفريقي، كأنه إنجاز، مثل ما داروا لنا مهرجان قضية عضوية الجزائر في مجلس الأمن. كل دورة كل بلد يمشوا يهضروا معهم، والجزائر من خلال عضويتها كعضو عربي وحيد في مجلس الأمن ستحقق كذا وتدير كذا. يا ولدي خليك من الحكايات الفاضية، راهي عبارة عن كومبارس، ما عندك حتى دور. لذلك ما تصدعليش راسي بالحكاية هذه وهذه العضوية الشكلية. روح أعمل على مستويات ثنائية، مستويات ثنائية من أجل تحقيق إنجازات. أما المستويات هذه البائسة والرخيصة راهي ما تدير لكم والو، لن تحقق لكم شيئا، وهذه الحقيقة للأسف الشديد. إذن إخواني الكرام، المغرب يصفع جنرالات الجزائر من مجلس الأمن. المغرب ماهوش عضو في مجلس الأمن، والجزائر عضو في مجلس الأمن. في كل الجزائر في الوقت اللي بعض الناس يقول لك لا، المخزن هو اللي يلعب في دور قذر ضد الجزائر. سي محمد، تستهدف لي أرضي، تروح تحاول تخلق لي حركة انفصالية في الريف المغربي، وتدعم لي نصف قرن وانت تدعم لي في البوليزاريو، قتلت لي مواطنين، آلاف من المواطنين والعسكريين وغيرهم، والعشرات الآلاف من ما بين قتيل وجريح في حرب واستنزاف للقدرات الاقتصادية هذه كلها. هذه وانت مجرد تتحرك لك شجرة تمسحها في المغرب. الفرق يا جماعة، المغرب عنده قضية، هذه باش نتحدثوا عليها يعني بكل وضوح. المغرب عنده قضية، وقضية مهمة، قضية يراها مصيرية، قضية وحدته الوطنية، قضيته الوطنية الأولى. والجزائر تخسر في أموال، وتخسر في سمعتها، وتخسر في قيمتها، ومن أجل قضية كل من يشترك فيها. هنا الفرق. المغرب يقول قضيتي، نواجهك في كل المحافل، ودار استراتيجية داخلية حتى تمكن من ناحية التنمية البشرية والتنمية والبنى التحتية وغيرها، والتنمية العسكرية والتنمية الأمنية والتنمية الحقوقية والتنمية الاقتصادية في هذه المنطقة. خلى عناصر الناس كانوا مع البوليزاريو، هذه يقول لك أنا مغربي، خلوا عن البوليزاريو لأنهم صاروا، أنا قالوا هذه صحراويين، قال كيفاش يمشي مع البوليزاريو، هي مجرد أداة عند عسكر حولوا الجزائر إلى مسخرة. برأيكم راح يديروا لي دولة، راح يديروا لي دولة ناجحة وننجح أنا في هذه الدولة؟ أبدا. حسمها داخليا وانطلق إلى المرحلة الأخرى ما بعد التنمية والاستثمارات مع الدول ومبادرة المتوسط، ثم دخل المعترك الدبلوماسي. ما دخلوش طريقة صبيان، طريقة عصابات، بل بطريقة مؤسسات، بطريقة دولة. عنده مغاربة من في مختلف الجاليات تم استغلالهم. اليهود المغاربة خلاهم ولائهم لوطنهم المغرب، ولعبوا دور
في السياسة المغربية وفي الدبلوماسية المغربية في كل العالم. نحن وين هم؟ نحن حتى الجالية الجزائرية اللي لا هم يهود ولا هم عندهم حتى شيء في هذا الجانب، ها هو تم صاروا يتاجروا بهم في أسواق النخاسة ويورطوا فيهم في أزمات لا تحصى ولا تعد. هذا هو. لذلك طبيعي جدا أن ترى يوميا ناصر بوريطة وهو يصفع عطاف وقبل العمامرة ومن سبقوهم. كم من وزير خارجية، كم من وزير خارجية منذ سنين. لا لا، في الفترة هذه تاع ناصر بوريطة فقط كم من وزير خارجية في الجزائر. وناصر بوريطة يعمل على مستوى دبلوماسي، على مستوى لوبيهات، على مستويات مختلفة. نحن المخابرات الجزائرية الأمن الخارجي بدل أن يهتم بقضايا الوطن بقضايا الوطن مهتم لي يطارد لي في فلان وعلان لأنهم عندهم صفحة في الفيسبوك يتبعوا فيها. أنا قضية الصحراء ما هيش قضية الوطن الجزائري. والله أكبر كذبة أطلقها نظام العسكر عندما تحدثوا من أن هذه القضية راهي قضية وطنية وأن نحمو وأن قضية البوليزاريو هذه هي معركة متقدمة ضد الأشقاء المغاربة. هذا كذب يا جزائريين. الواقع غير ذلك بكثير. صوروا لكم بأن المغرب توسعي، أن المغرب يريد تدمير الجزائر. المغرب لو كان يريد تدمير الجزائر ما كانش دعمهم في الثورة. والله لو لم يدعم المغرب الثورة الجزائرية ما انتصر. هاي نزيد نقولها. وروحوا اسالوا الناس اللي في التاريخ والاسلحه والمصانع نتاع الاسلحه اللي اندارت في المغرب والمجاهدين اللي كانوا يتم ايوائهم من طرف محمد الخامس رحمه الله وما الى ذلك من هذه الامور. روحوا عودوا الى التاريخ هذا. ما يجي يكذب عليكم ويزايد عليكم واحد يقول لكم لا ولا ولا. لذلك المشكله انه الجزائر تتصارع، وضعت مصيرها الدبلوماسي على قضيه تقول مانيش طرف فيها. وهذا بالفعل يجب ما تكونش طرف فيها. عندك موقف دبلوماسي معين كان من الممكن يا اخي واحد الوقت يقولوا عندنا اراضي محرره. علاش ما طبعتهمش الاراضي المحرره نتاعهم ربي سهل عليك؟ لماذا تستضيفهم بسلاحهم؟ يعني يا اغبياء يا عسكر يعني الهبل والعبط. ما على بالكش باللي تستضيف منظمه مسلحه على ترابك وتدعي بانهم دوله يعني كي دخلتها في الاتحاد الافريقي راك حميتها. يا اخي احمره يا اخي اكرمكم الله. والله احمره بمعنى الكلمه. هذه قضيه الصحراء ماهيش قضيتنا الوطنيه نحن. عندنا بها حتى علاقه. لذلك طبيعي جدا ان تتصارع معاه. انت في الواقع طرف من اجل قضيه تقول ماهيش قضيتي. تتصارع مع واحد مستعد. شوف الشعب المغربي مستعد ان يموت عن بكره ابيه وما تمسش حبه رمل من الصحراء. ونحن الجزائريين نقول لك اخرجوا منها. اغلبيه الجزائريين الان يكرهون البوليزاريو، يكرهوا هذه القضيه اللي تبناها نظام ما عندناش فيه حتى فائده. اذا كان انك وش هي فائده تصنع لي دوله سادسه في المنطقه يا جماعه؟ العيون راهو بناوها المغاربه، الداخله بناوها المغاربه. وش الله العظيم. يعني وش المنطق هذا؟ اذا يعني ولكن لا عجب. النظام العسكري اللي دمر الجزائر حولها تعيش في مرحله اللا دوله، تعيش الفوضى. طبيعي جدا ان نرى هذا العجب يجري في رمضان وشعبان ورجب ايضا. اذا اخواني الكرام، الصفعات التي يتلقاها نظام العسكر من الاشقاء المغاربه بسبب ماذا؟ بسبب ان ظالم يتصارع مع صاحب حق. هذه هي الحقيقه. هذه هي الحقيقة. الجزائر راحت رهنت كل بيضها وضعاته في سلة إبراهيم غالي وتتوهم بأنه إبراهيم غالي عنده صوت مسموع وعنده في الداخل، في الوقت اللي كان المغرب ملتزم الصمت. قال لك إيه أروح ندير علي معك في ظل واحد الفترة كان المنتظم الدولي في غير صالح المغرب. أروح ندير معك اتفاق خليني نربح الوقت. خلال المغرب وقته وعالج هذه القضية حتى أصبح الناس اللي كانوا في البوليزاريو يقول لك احنا مغرب. شوف، واصبحت الاطروحه نتاع الاستفتاء تقرير المصير اللي تغنى به الجزائر منذ مطلع التسعينات تآكلت واصبحت بلا معنى. في مجلس الامن والهيئه الدوليه والدول كل تخلت عنه. في الوقت اللي الجزائري مصدقين دائما واش تقول لنا البوليزاريو نصدقوه. لما رحت انا العيون والداخله ودرت لكم الروبورتاجات هذوك حرضوا علي جماعه البوليزاريو، حرضوا علي الجزائريين يسبوا فيا رغم اني رحت نكشف
للمسؤولين الجزائريين حقيقة الواقع وحقيقة المحتلين قيادة البوليزاريو، اللي تقول لهم راهو عندنا صوت مسموع هنا والناس تقول رانا مغاربة. في الداخل في هذه الأقاليم الجنوبية لا يؤمنون إلا بمغربية الصحراء. كانوا في مراحل معينة يؤمنون بتقرير المصير، يؤمنون بالاستفتاء، يؤمنون بالبوليزاريو. الآن تجاوزوا هذه المرحلة، وهذا فيهم اللي يقول لي كنا مرضى بفيروس الانفصال، بفيروس اسمه فيروس، هذاك فيروس كورونا، والآن كنا مرضى بفيروس بوليزاريو، وربي عافانا منه وارتحنا بفضل السياسة المغربية وسياسة ملكنا وما إلى ذلك من الكلام اللي يرددوا فيه. إذن المغرب عندما يوجه هذه الصفعات لعسكر الجزائر فهي تتعلق بدولة تدافع عن قضيتها أمام دولة معتدية، والاعتداء واضح، والاعتداء واضح فضحته ما قام به جبار مهنا من استهداف للريف المغربي، كشف وفضح هذا النظام. ولذلك توقعوا الصفعات أكثر مما يمكن تخيله. والجزائر، وهذا الكلام احفظوه ورددوه، ويا جزائريين وصدقوني ستقفون على هذا الأمر لوحدة الدرجة ما تصوروهاش، أنه البوليزاريو ستكون وبال على الجزائر. نعم ستكون وبال على الجزائر، كما تقول الآية فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. يعني فستذكرون ما أقول لكم يا جزائريين أن البوليزاريو وبلاء وستوصل الجزائر إلى العقوبات ويصير النفط مقابل غيره بسبب هذه السياسة العبثية العسكر. لا عندهم باع دبلوماسي ولا أي شيء من هذا القبيل. والأيام